السلام عليكم، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نشكر كل اخ وكل اخت عطاتني من الوقت نتاعها وتفرجت في الفيديو نتاعي. نشكركم بزاف بزاف على التعاليق الزوينة، ونشكركم بزاف بزاف. رب العالمين ان شاء الله ينحى علينا هذا الوباء ويحفظ كل انسان يا رب العالمين، ويبعد عليكم البلا وهذا المرض ان شاء الله، والمريض ربي يشافيه والصحيح ربي يعافيه ان شاء الله. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Merci toutes les gens qui ont donné de temps, ils ont regardé ma vidéo. Merci pour le like et pour le commentaire, merci encore mille fois. Aujourd'hui, je propose le msemen. J'ai déjà fait sur ma chaîne et en fait moi j'ai déjà commencé. Après je l'ai dit pourquoi je ne mets pas une vidéo comme ça, parce qu'après je vais les sortir et donc voilà. هاد النهار بغيت راني وجدت واحد المسمنه، شوية المسمن هكا، واحد العجينة تاع المسمن. انا راني عجنتها في الليل، راه عندنا الصباح بكري، راهي 8 تاع الصباح. راني عجنتها البارح في الليل. شوفوا يا البنات، راني عجنتها، راني درتي الفرينة déjà، راني درتها في القناة نتاعي. درتي الفرينة وشوية الملح، مغرفه نتاع السكر، ودرتها عجنتها، غير عجنتها شوية هكا، ودرتها في درت لها شوية زيت ودرتها في هاد البلاستيكه كما راكم تشوفوا هكا. درتها في هاد البلاستيكه وغطيتها، درتها في واحد الطاسه هكا وغطيتها. Je l'ai mis dans un plastique et j'ai laissé la nuit complète. والصباح تصبح هكا، شوفي تصبح هي ساهله ندير هكا et tout. ومن بغيت نشوف les soldes وكلشي parce que ما مشيناش كامل. شوفوا كيفاش تخرج. انا راني تعشيت في العشية، تعشي درتها يا البنات هكا، درتها مع كانت 21 le soir هكا je l'ai préparée، كانت 9 تاع الليل à peu près هكا et tout. هيا بغيت نديرها معكم، وغادي ندير شوية les crêpes لولادي باش يتقهواو، ما يجونيش بزاف هكا، ما بغيتش نكثر. هذه راني درت غير هنايا ما كانش ترطل، y a pas 500 grammes de farine, donc je mets juste un petit peu, voilà. كيما راكم تشوفوا معنا، غادي نغمس يدي بالزيت وندير فيهم هكا، ونديرها هنايا في هنا البنات. راني درت السميد، j'ai mis du semoule fin, très très fin, et j'ai rajouté juste un petit peu de la levure chimique, juste un petit peu، شوية نتاع الخماره نتاع الكاطو، ودرت فيها المايزينا، un petit peu de maïzena, juste un petit peu, juste un petit peu, une demi cuillère, la petite cuillère en fait, c'est tout, voilà. هنايا درت لها les sacs plastique، غادي نخليها ت reposer واحد 5 10 minutes. Voilà, كيما تشوفوا انا غادي ندير les crêpes. راني déjà درتهم في la chaîne تاعي، j'ai déjà début de mes vidéos, je l'ai déjà fait une fois les crêpes. En fait, ouais, c'est sur le début, c'est ça. Ouais, le début de كي كنت ندير عاد حليت la chaîne تاعي. Donc هنايا عندنا زوج بيضات، je mets deux œufs، غادي ندير زوج بيضات، بسم الله. La vanille، le sucre deux cuillères، عندنا السكر زوج مغرفات من الكبار. هنا غادي ندير deux cuillères تاع الزيت aussi، زوج مغرفات السما. كل كاس دير له، و après الا بغيتو دوبليو المقادير vous pouvez les doubler، الا بغيتو تزيدو تضاعفوا المقادير تقدو. كل مغرفه تاع الزيت نديرها في كاس تاع الفرينة. هنايا عندي كاس تاع الحليب، un verre de lait, la deuxième, c'est le deuxième verre, voilà. Juste un peu de sel, juste un petit peu، شوية تاع الملح باش تسمي الله. غادي نخلط هادو مليح، je vais tout mélanger bien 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 jusqu'à qu'il vienne tout blanc. Après on va retourner، غادي نخلطه حتى يرجع بيض. Donc voilà, ها هو خلطته هنايا، j'ai tout mélangé jusqu'à qu'il vienne comme ça blanc. Et là je vais aller rajouter des farines. غادي نزيد الفرينة تاعنا. Et ça c'est le deuxième verre، الكاس الزاوج. غادي نحرك شوية بالمغرفه. كما راكم تشوفوا enfin ولا الخليط كلشي بيض. هنايا انا بديت في المسمن تاعنا، بسم الله. و les crêpes je vais les laisser reposer un petit peu. Les crêpes انا خليتهم يرتاحوا شوية كيما هكا، وندير فيهم السميد نتاعي ونخليهم هكا ونديرهم هنا يرتاحوا. انا درت المسمنه الاولية هاي فين هايا، غادي كلشي نديرهم هكا باش ما نطولش عليكم الفيديو. هادو هو هنايا les crêpes نتاعنا، راني درتهم هكا، شوفوا كيفاش يخرجوا ها تبارك الله. نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد la recette نتاعي، راهي محطوطة كلشي في هذاك. وهذا هو المسيمنات، شوفوا تبارك الله، راني déjà حطيت la recette ديالهم كيفاش يخرجوا تبارك الله، زعما يخرج غاية زوين خاوي خفيف. نتمنى ان شاء الله تجربوهم. ودروك راني غادي نمشي. Algérien. Pas de gélatine. Very nice. Ah, c'est des. Ah non, c'est vraiment rose. Voilà, سمحوا لي parce que كنت قلت لكم باللي راني خارجه، بصح ما قلت لكمش باللي راني خارجه ل Action. Voilà ها هما المشتريات نتاعي نتاع اكسيون. هنايا راهم عندي كلشي الحوايج، donc نبديو حاجة بحاجة. Donc voilà, ها هو ال sac هنا خاوي، le sac il est vide. Donc ça, les achats de Action. Donc on recommence avec les masques. Donc celui-là, c'est une masque hydratant pour les lèvres. هذا ماسك نتاع الشنايف يرطبهم، يسوى 59 centimes. Donc عندنا aussi هذا، هادو les masques نتاع les tissus، هذا وهذا، هذا نتاع les œufs نتاع البيض، وهذا نتاع la noix de coco، هذا نتاع noix de coco، هذا نتاع البيض، راهم ملاح بزاف هادو. Donc هذا aussi، هادو c'est des marqueurs qui c'est كيما les feutres هكا يديسينو بهم، يرسمو بهم. هادو c'est 1.45€. هذا نتاع la machine، هادو نتاع الغاز نتاع هادوك اللي عندهم les plaques، هذا ماشي لا مليح ينقي يا البنات، ننصحكم به. Je conseille celui-là, cet produit, franchement moi je l'utilise, il est super bien, surtout les gens qui ont des plaques comme ça. C'est 1,19€, il est pas cher. Donc ça c'est un sac. Donc je vais aller montrer la suite pourquoi j'ai acheté cette sac pour les prochaines vidéos. غادي نوريكم علاش شريت هذا ال sac في الفيديوهات الاخرين. يسوى 42 سنتيم. هذا aussi c'est un gel douche نتاع الرجال، gel douche تاع les hommes. هنايا القطن، c'est du coton, c'est 42 سنتيم. وهادو حاشاكم c'est des sacs poubelle نتاع اللي فيهم هادوك البورصة اللي ينكرسو هاك وهاك. عندي هنايا كيما راكم شفتوني في الفيديوهات، راني كل خطره نشري ثلاثة هكا ونعمرهم، نتاع تحطي فيهم الحوايج اللي تحقيهم القوام et tout. هادو ثلاثة ب 99 سنتيم. انا كل ما نمشي لاكسيون نخطف زوج ثلاثة هكا نجيبهم. دروك جبت وحده، هادي c'est une boisson، ايوا هادي تاع les stress، بنتي شراتها نديرها هكا زعما تاع les stress، تقلع les stress الضيقه، تقلع لك الضيقه قالوا زعما هادي، ما عرفت. وهذا c'est un gâteau, c'est très très bon هاد ال gâteau. Donc ما عقلتش على ال prix تاعو به بهذا، سمحوا لي ما عقلتش على ال prix تاعهم. Donc كاينه هادي aussi ما عقلتش على السومه تاعها. و surtout البنات ننصحكم بهاد les produits نتاع اكسيون، ماشي لا ملاح، ينباعو je crois 1.19€ ولا 1.40€، ما عقلتش. كاين هذا ديري bouchon نتاع les sols. Le produit pour le sol, c'est super bien. هذا ماشي لا مليحه، هذا وهذا راه يطلق واحد. انا نشري زوج هكا يديروا له، يعطلوا لي، خطرات ندير هذا، خطرات ندير هذا. Donc وكاين هادو، c'est des scotch double face. هذا واحد سكوتش وفيه سكوتشي منا ومنا، بنتي تشريه باش ترسم et tout. وهادو c'est pareil، هادو شرات زوج، elle a pris deux. هادوك خاويين هكا ترسم بهم. C'est pour les dessins, c'est 1,99€ الواحد. Et ça, c'est la peinture, il y a plein de couleurs. Donc c'est le même prix, c'est 1,99€. وكاين aussi هاد ال produit البنات والولاد كذلك، اللي يبغي يدير ال nettoyage. هاد ال produit هذا راه ماشي لا مليح، ديرة في لافابو، تنيطوايي به لافابو ولا salle de bain ولا ال carrelage، تنيطوايي به حتى الغاز، حتى ال gazinière. هيا هنايا راه ماشي لا مليح، فيه le carbonate. هذا ماشي لا مليح، نكونسييكم به، راه ينباع غير 1,19€ اكسيون، ماشي لا مليح. انا نشري قرعه هكا دير لي un mois, un mois et demi، ونستعملو كل يوم كل يوم كل يوم. Je l'utilise tous les jours, c'est 1,99€. Il est très bien, c'est pour lavabo, pour les salles de bain, tu peux l'utiliser partout. Donc voilà, c'est ça mes achats de Action. Donc هادو هما المشتريات نتاعي نتاع اكسيون. سمحوا لي واش نسيت، هذا نتاع les cadeaux، c'est واحد 60 75 سنتيم هكا ينباع الواحد. Donc هادو هما les achats نتاعي نتاع اكسيون، وراني درت لكم لقطات لقطات، بصح سمحوا لي، كان y avait trop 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 de monde، كان الغاشي بزاف، ما قدرتش نفيلمي كيما حبيت انايا، والناس يدفعوا كلشي، surtout tous les magasins راهم مبلعين، راهم حالين غير les magasins اللي عندهم هكا على برا et tout. Voilà، ما تنساوش تلايكيو s'il vous plaît, oubliez pas de liker. ما تنساوش تلايكيو برحمة الوالدين. نقول لكم merci beaucoup، صحيتو، ونسلم عليكم، تحياتي لكل واحد راه يشاهد فيا، ونسلم عليكم بزاف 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 بزاف، ونتمنى من الله ان شاء الله ربي يحفظكم. و merci beaucoup et puis à la prochaine vidéo. نقول لكم بارك الله فيكم في الفيديو المقبل ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.